Bon l'équipe، principe تاع jeu سهل بزاف. عندك diamant، لازم تسرق diamant، بصح العفسة spéciale c'est que الراجل ما يتحركش normal، لازم كل عضو في ال corps تاعو تحركه وحده. دوك تشوفوا واش اللي درت. لازم كل عضو يتحرك وحده، راك شايف كيفاش. ومن بعد لازم نفوت على هذا اللازر بلا ما ن déclencher l'alarme ونسرق هذاك ال diamant. هيا على ربي ان شاء الله. لا لا. الكبش تاع العيد كي يبدا يتخبط كي تذبحو. ما عرفتش كيفاش ندير. هذه خليها كيما راهي. واش راك دير؟ انا مخلطين. Voilà mon ami. وهذه تطبع لهيك. زيد شوية زيد شوية.